السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بصحة جيدة. اليوم وصفه جديدة، وصفه زوينة، كنتمنى منكم انكم تطبقوها. هي كتجي راهو كوصفه بالنسبة لا كان حاصل فراق او يعني ما بقيتيش كيف ما كنتي مع الزوج ديالك او مع حبيبك، غتطبقي عليه وربي غادي يعطيكم واحد الرجوع وواحد المحبة وواحد القبول بيناتكم. طبقيها بكل نية خالصة وربي غادي يسهل أمرك. وطريقة من أسهل الطرق وأبسطها، يعني سهلة وبسيطة. غتجيبي ليا غير شوية العسل أو شوية السكر، شوية العسل أو شوية السكر، فهمتوني البنات؟ من الأحسن تكوني نقية، من الأحسن تكوني نقية. غادي تحيدي واحد 3 ديال الشعرات من الشعر ديالك، من السالف ديالك او الشعر ديالك. غتحيدي 3 ديال الشعرات، 3 البنات، 3 ديال الشعرات تحيديهم من، ماشي ضروري تقطعيهم، واخا تبقى غير تحيديهم هكا او تقطعيهم او كيف ما حبيتي. المهم تجيبي 3 ديال الشعرات ديالك. ملي غتجيبيهم غتحطيهم مع شوية، يا اما الا كنتي جبتي العسل دهنيهم بهداك العسل، ما كنتي جبتي العسل كنتي جبتي السكر حطيهم مع داك شوية السكر يتحرقوا. تكوني بوحديتك ديري هاد الوصفة في العشية او في الليل، فهمتوني البنات؟ في العشية او في الليل، يعني ضروري وراء المغرب، ضروري وراء المغرب. ملي تحطيهم البنات يتحرقوا غادي تقولي هاد القراءة اللي غادي نقول لك، اللي كتقول: فلان ولد فلانه عيطت عليك بسالفي وعيطت عليك باللي فيا يجيبك ليا هاد العشية. فلان ولد فلانه عيطت عليك بسالفي وعيطت عليك باللي فيا يجيبك ليا هاد العشية. هاد القراءة كرريها 5 ديال المرات باش لا كان حاصل خصام أو فراق بيناتكم بسبب سحر أو حسد، فالعدد ديال 5 كيقضي على العين والحسد والسحر. فلان ولد فلانة عيطت عليك بسالفي وعيطت عليك باللي فيا يجيبك ليا هاد العشية. هذه هي القراءة اللي تكرريها 5 ديال المرات البنات، 5 ديال المرات، مفهومة؟ هذه 5 ديال المرات تكرروها وربي غادي يجيب لكم التيسير، سواء حرقوها في البوطاغاز او بالبريكه او كيف ما حبيتو، وربي غادي يسخر لكم ويسر لكم ويرزقكم يا ربي من حيث لا تحتسبون. كنشكركم بزاف، ما تبخلوش عليا بلايكاتكم. هذه هي نهاية الفيديو ديال اليوم، ما تبخلوش عليا بلايكاتكم، تعليقاتكم، انتقاداتكم، واي حاجة بغيتو تكتبوها ليا مرحبا. وكنتمنى تخليو لي التشجيعات ديالكم باش انني نبقى ديما نحط لكم المزيد من الوصفات. كنبغيكم بزاف بزاف، شكرا لكم كاملين وبسلامه عليكم.